القاهرة تقدم سبحانك اللهم قد سبحت الله نور يتلالى رجوت الله أن يهدي فؤاد عالم أنت بحالي يا غنيا عن سؤالي أصوات من السماء. أصوات من السماء، إعداد سهى عزمي، هند سامي. رؤية فنية فؤاد السيد. أعزائي المستمعين، للسميع في دولة التلاوة المصرية لوحة شرف تضم أسماء كان لها الفضل الكثير في حفظ تراث جيل من عباقرة التلاوة. كانت بهم مصر هي السماء التي تتعانق تحتها ألحان السماء وهتافات السميعة. أعزائي المستمعين، على ترابيزة السفرة في منزل الروائي نعيم صبري كان الوالد يجلس ليصلح له درس الإملاء بينما يستمع إلى قرآن الساعة 8 مساء قبل نشرة أخبار 8:30. حمل أبي إلينا كل تراث طفولته بحي ابن طولون ونشأته إلى جوار المسجد المبارك. استمعنا سويا حول ترابيزة السفرة إلى معظم مقرئي العصر، وتسرب جمال تلاوتهم إلى وجداني أنا الآخر، واستمررت في سماع التلاوة والترتيل حتى يومي هذا، لأجدني أنا المسيحي أقتني مجموعة التلاوة القرآنية الكاملة للشيخ أحمد نعينع ومصطفى إسماعيل. ويتذوق الأديب نعيم صبري صاحب رواية المهرج وشبرا يوميات طفل قديم تلاوة الشيخ مصطفى إسماعيل لصورة الحاقة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة
وهذا الخشوع والخشية والشعور بالندم حتى يصل إلى قوله تعالى: إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. لينتقل أعزائي المستمعين إلى حالة من التفكر والتأمل تصورها لنا وقفاته وسكناته المذهلة، ثم ليواصل تلاوته حتى يصل إلى الجزاء المأمول في قوله تعالى: دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. أعزائي المستمعين، وينتقل بنا الروائي نعيم صبري إلى موقف درامي آخر يصوره الشيخ مصطفى إسماعيل ببراعة منقطعة النظير من سورة يوسف، حين صور بتلاوته الموقف المفاجئ لامرأة العزيز وسيدها لدى الباب، سكتات تحمل كل منها معنى مختلف، تارة تعني ارتباكها، وأخرى تستجمع فيها أفكارها لتسعفها أمام سيدها، ثم سكتة تبحث خلالها عن كلام يداري فعلتها، أو عذاب أليم فيخطفها الشيخ في تلاوته ولا يضغط عليها، وكأنه يصور رغبتها في الخلاص من الموقف الذي يمثل قمة افترائها على يوسف. ولقد همت به وهم بها لولا برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. واستبق الباب وقدت قميصه من دور وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. أعزائي المستمعين، وتلك سياحة أخرى بين قصار الصور يصحبنا إليها روائي صاحب حافظ بتاع البكية، متوقفا عند سورة العلق. بسم الله الرحمن الرحيم، اقرأ وربك الأكرم. ثم سورة الزلزلة، بسم الله الرحمن الرحيم، ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى.
وكعادته التي اكتسبها من أستاذه نجيب محفوظ، يهرع نعيم صبري حين تجيش المعاني في صدره إلى سورة الرحمن. الشمس والقمر بحسبان الشمس والقمر بحسبان الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان أعزائي المستمعين، وبين المد والسكتة ونبرة اللوم تتجلى المعاني حتى ينتهي إلى خلاصة الحكمة في قوله تعالى: المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان. أعزائي المستمعين،
وتظل نقطة النور التي لا تخطئها عين متأمل لأحوال الشخصية المصرية كل هذا التسامح والتعايش بين مختلف الأديان. إنها نقطة النور القادرة على دحر خفافيش الظلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. صدق الله العظيم. أصوات من السماء. أصوات من السماء. إعداد سهى عزمي، هند سامي. إلى هنا أعزائي المستمعين نأتي إلى ختام حلقة الليلة من برنامجكم أصوات من السماء. حتى يجمعنا وإياكم لقاء جديد، تقبلوا تحيات سهى عزمي وهند سامي الإعداد، وهذه تحيات زملاء سماح وصفي وحسن مبروك من الهندسة الإذاعية. ولكم تحياتي مروة حلمي.